شفاره؟ وعلاش حنا فقراء؟ علاش حنا فقراء؟ وحيت هما شفاره. وحيت هما شفاره. والشفاره مبرعين. شفاره مبرعين. وعطالين محاصرين. وعطالين محاصرين. والشفاره مبرعين. شفاره مبرعين. وعطالين محاصرين. وعطالين محاصرين. ومفضوحه مفضوحه. مفضوحه مفضوحه. دساتير الممنوحه. دساتير الممنوحه. دساتير الممنوحه. دساتير الممنوحه. ولا لا الدساتير. لا لا الدساتير. غياب الجماهير. غياب الجماهير. ولا لا الدساتير. جينا واحتجينا. ما ينشغل علينا. وعلى جينا واحتجينا. ما ينشغل علينا. جينا واحتجينا. ما ينشغل علينا. وعلى جينا واحتجينا. ما ينشغل علينا. وعلى جينا واحتجينا. ما ينشغل علينا. وعلى جينا واحتجينا. المعيشة غالية علينا. وشي علا بغا يطير. شي ساكن تحت الخزان. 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 الفوسفات وجوج بحوره. عايشين عيشة مقهورة. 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 وانشن مرة الحزان. وين خانة غير مخزن. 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 وبالوحدة والتضامن. اللي بغينا يكون يكون. وبالوحدة والتضامن. اللي بغينا يكون يكون. وبالوحدة والتضامن. اللي بغينا يكون يكون. وبالوحدة والتضامن. اللي بغينا حوار بلا نقاش بلا حوار. بلا نقاش بلا حوار. كأننا قطع بقر. كأننا قطيع بقر. كأننا قطع بقر. كأننا قطيع بقر. واحتلال تحيا الشعب. غادي نبدا ما تحلي جماهير صامدون صامدون صامدون. جماهير مناضلون رغم القمع والسجان. لازلنا صامدون. صامدون صامدون. جمعية مناضلون. اقتلوهم اعدموهم. مناشدة الجماهير الشعبية، تحية للجماهير الشعبية. غير رئيس الفرع المحلي للجمعية الوطنية غيدير الكلمة شي توضيح وكلمة ديالو. تحية لكم. تحية مجتدى، تحية الشباب والشابات مناضلين المناضلات باسمكم جميعا. تحية غير كاين غير الدمارة. تحية باسمكم جميعا أيضا المقاومة الجيش التحريري كفينا قاطس باش نهار الاستقلال في مافا. تحية باسمكم مولاي محمد. تحية الشريف أمزيان، تحية ماري مجاهد نضيف معفى ديار الاستقلال. لكن للأسف أقول للأسف أنه بعد الاستقلال مجموعة من الخونة خدام الاستعمار يمنعن فموافق من عند السلطة في موافق يقسم الثروات. موافق جا رسم جا الأبناء الشين ربحة عاود لي موافق ونشين النصيب النار باش توارن هو أنه النصيب النار فقط يساوي تحق النار أعمى الاعتقالات، الاستفزازات، الحصار. أيتها الجماهير الشعبية، نشي منذ سنوات نناضل بشكل يومي أمام مختلف المؤسسات، نقول لهم كفى من هدر المال العام، نعم لسياسة اجتماعية تستجيب لمطالب الشعب المغربي. فإذا بهم نقارس مازيغ تقلميخسن يفعلون ما يشاءون، وكل من يحتج المصير ديالو هو القمع. ها هم الحكومة على المستوى الرسمي كتفوت مشروع قانون ديال التقاعد اللي غادي يولي كل موظف عوض يتقاعد على 60 سنة كتولي على 63 سنة، بما فيه هاد البوليس اللي اليوم كيجتهد البعض منهم وكيتلفظ بشي الفاظ نابيه، كنقولوا ليه غادي تشرف وتمشي على العكاز وغادي يصيفطوك داك الصافي تيبلعوا عليك وتجي لهنايا وتقول يا ليته الشعب ذاك المرة ناضل وخليناه يغوت وقال ما بقاوش حتى 65 سنة. اكثر من ذلك هما الان باغيين يدوزوا علينا واحد القانون سميتو قانون ديال الاضراب، واللي غادي يولي كل واحد كيدير شي اضراب غادي يولي تجريم ديال الاضراب عمي، وبالتالي المصير ديال كل واحد غادي يدير اضراب غادي يكون هو السجن. اذا واكثر من قبل من ذلك دوزوا عليكم مجموعة ديال الحوايج، حيدوا لنا صندوق مقاصه دازت، حيدوا صندوق مقاصه يعني زادوا في الماء وفي الضوء وغادي يزيدوا في البوطه والدقيق والزيت ومجموعة ديال الاسعار، هما دوزوها. والشعب باش كيلهيونا باش يدوزوا هذا الشيء كيلهيونا بهذا الشكل ديال المهرجانات، المهرجانات في كل مدينة في المغرب. تاع الشعب المهرجان تصور ما كاين، تصوروا معايا المهرجان عندنا داروا لنا مهرجان الضحك، يلاه كيسالا دابا غيديروا لنا مهرجان هنا. قلنا لهم على ما غنضحكوا؟ واش غنضحكوا على هاد الشباب اللي معطل؟ غنضحكوا على هاد الزبل اللي ناضور مشوهم وسخان؟ غنضحكوا على هاد l'hôpital اللي عندنا ليه ثلاثة الاطباء اللي كاينين تما في المستعجلات؟ واش غنضحكوا على الجامعة اللي عندنا دايرينها في الخلا وفيها التخصصات ما نافعاش؟ واش غنضحكوا على الطرق السيارة؟ واش غنضحكوا على هاد البوليس وهاد السيمير اللي تشرمين الكريساج الشفاره الحشيش القرقوبي كلشي كاين؟ كان كتضحكوا دابا على ما غادي تضحك؟ اجي ال secteur جيبوا من الجزائر ومن فرنسا بالملايير، جيب شي واحد ما نعرف منين وديروا في ماتشي كي غادي يضحك الشعب المغربي. الشعب المغربي غادي يضحك الا كان خدام، الا مشى للادارة بكرامته، الا مشى l'hôpital توا مشى يبقى باش يقرا باش يخلص. غادي نجيو نقولوا لكم شكرا للحكومة، شكرا للبوليس، راكم دايرين خدمتكم، نحن نعم بالامان والسلم والسلام ودايرين خدمتكم. ولكن دابا على ما غادي نضحكوا؟ نضحك على حالنا. واش عرفتوا بانه التعليم في موريتانيا احسن منا؟ واش عرفتوا بانه غزة في التعليم احسن منا؟ حنا كنخونا الشعب. واش عرفتوا بان في القطاع الصحي الجزائر اللي كتضلوا تعايروها في الصحة راه احسن بكم الاف ديال الدرجات؟ واش عرفتوا بان ال chômage داير حاله في هاد البطالة دايرة حاله في هاد البلاد، مختلف ديال الشباب ازيد من 10000 بحالكم يا عباد الله، اللي بعد ضموا، ها اللي مشى تسلف، ها اللي مشى دار من زاكوره المؤسسات ديال قوة السرعة باش يمشي مسكين يغامر على تركيا. وغادي تجي تقولوا لينا في التلفازه بلادنا عرفت ازدهارا ونموا واقتصادا. جحيم انتم وسياستكم، عيتم تدوخوا في الشعب سنوات وانتم كتدوخوا في التلفازه وفي المهرجانات، والشعب كيفيق مع الصباح ما عنده حتى 10 دراهم في الجيب، كتقولوا ليه بلادنا بخير. واللي جات تجربه الوطن ولاد الشعب، واللي جات تجربه الوطن ولاد الشعب، لا الشعب لا الشعب لا الشعب. لينا على ريوسنا، جابوا لينا المهرجان ديال الغناء، ما عرفتش نسموه، المهرجان المتوسط. هذا المهرجان خصو لي واحد الميزانيه، قلت لكم كتقارب 300 المليون، 300 المليون ما وفروها من المالية ديال الدافع الضريبي، من فلوسك وفلوسي. ها كتركب في الطوبيس كتخلص ضريبه، كتشري من الحانوت مول الحانوت كتخلص ضريبه، في القهوة كتخلص ضريبه. يعني فلوسنا مشاو داروا مهرجان 300 ديال المليون وجابوا ليه مجموعة بين قوسين ديال الفنانة غيديروه هنا في مدينة الناظور. نقولوا لهم مجموعة ديال الشتاح، نقولوا لهم، نقول لكم بعد الاولى لكم اش كيستافدوا من هذا المهرجان. المهرجان ما كيجيبش السياح يكذبوا علينا يقولوا لك يساهم في التنمية ولا كيجيب شي واحد من برا ولا شي حاجه. لا لا، كيستهدفوا انهم استبلاد الشعب، يخليونا حالين فمنا بحال القطيع وكنتجراو من موراهم وناسين الحال ديالنا، ناسين المطالب ديالنا، ناسين مدينتنا، ناسين كرامتنا، وكيردونا نمشيو نصفقوا مع واحد كيشد لينا 30 المليون وتحياتك كاملة غتبقى تكدح ما عمرك لا وصلتي. ما عمرك تسمعها. فلوس الشعب فين مشات؟ موازين والحفلات. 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 كنقول لكم هاد الفلوس كي داروا ليهم باش نفهمكم ونفهم الناس كي دايرة هنايا. داكشي داروا ليه بشكل ديال المحاصصه. شتي داك الديمقراطية اللي كاينه في لبنان عندهم الحصص ديال الاحزاب، هادو حصة، هذا عطيو له تمشيط ب 8 المليون، هذاك عطيو له الدارنق ب 10 المليون، هذاك عطيو له التواصل ب 12 المليون، هذاك عطيو له النقل، وهذا عطيو له ال logistique. كل واحد اش عاطيني وقسموا داك الشيء بيناتهم وعاد باش يسكتوا كل واحد كيحتش، وهذا الشيء كيدوز تحت الطبلة وحنا ناعسين فاتحين فمواتنا ما كنجيو نتفرجوا كنقولوا العام زين بخير. وحده كتقول لك انا خرجت الوليدات البنيوتات عجبني هذا الشيء جاي اليوم نشطحوا، وغادي يشطح عليك الزمان. لا لا هادشي كنقول لكم، هادشي انا كنقول لكم. وعرفتوا دابا في الناظور كاين فيكم اللي ساكن في وزازان، كاين اللي ساكن في كوناف، كاين اللي في تقا، كاين مجموعة الاحياء الشعبية كاينه في الناظور. مازال بنادم ما عندوش نوض الحار، مازال عنده كيتمشى في بيستا، مازال بيستا تا هنا مجموعة ديال الدواوير مازال la piste، عرفتوا la piste تراب كيتمشاو فيهم. اذا سيروا سكتوا عباد الله ديروا لهم الواد الحار. عرفتوا هاد الضو اللي اليوم هاد الضو كامل ولا حتى يخرجوا من ظهوركم، الا ماشي من الدار ديالك ديال دار باك اللي كان كتجي 10000 ولا حتى تولي 30000 فرنك. عقلوا هاد الكلام اللي كنقول لكم وتلاقاو معايا في الشارع، وعارف كاين اللي فيكم يقولوا عندك الحق. انا جات لي هاد الشهر جات لي 50، جات لي 100000 فرنك، جات لي 70، جات لي ما بالكم ديال الفلوس، ولا حتى يعصرونا ولا حتى يخلصوها. وهاد المسؤولين اللي كاينين في الناظور المسؤولين اللي كاينين في الناظور غتجي الانتخابات راه باقي لي واحد 3 شهور، غادي يجيو عاوتاني يعطيو لكم واحد 100 درهم ولا 200 درهم تمشيو تجاروا بجماعة. ماشي كاين اللي كيبيع راسو رخيص يمشي يتجاري معاهم يقول لك غتبقى غلا بيضاء قوارشه. نقول لهم يلا كيف واحد الانتخابات نذكروا هذا السيد اللي كتشوفوا ليه المجلس الاقليمي هذا واحد النهار في ناظور سيتي ومختلف المواقع الالكترونية قال لك انا غنجيب ملعب كبير في الطريق في العروي للساكنه ديال الناظور. فين هو هذا الملعب؟ واش تبخر غادي يجيبوا غادي يدخلوا واحد الهضرة غادي يقول لك شوف راه خصنا 300 المليون باش نشريو السكانير. دخل عليكم بالله جا شي سكانير الناظور. فين هو السكانير؟ ذاك القديم فين هو السكانير؟ ما والو فين هو؟ غادي يجي رئيس المجلس ديال البلدي حتى هو قال لك انا غنخدم الشباب. ما كاينش. فين هو خدمتي الشباب؟ ما كاينش. كاين والو. ما كاين. 8 شهور. الزومين مشات زربي. يا عامر سير بحالك. ظاهر حي ظاهر ايمو الطوبيس ديال كيامو الطوبيس ما تنخسر 12 12 المخزن تشفاغانو نشن والو المغرب المخزن يشفان مرة سي طابع ومينو. خلي غاري سيد ربي العالمين اذا يجي انا عقب الشارع. تحية لك. المخزن يعني والو امني شمس سميتي حسن زاي سوارو النغاس مالغرات يغاس ماينو ايني وجه غنجرهم هذا مغوى كان وجه قرات شوية يحري انا نقرات النغاس فحص بيتا النظام والو اي حاجة والو اي حاجة ما يجي اي حاجة ولا. قلت كل شاب وكل شابه كل راس الجمعة معايا قال بصوت عالي: انا ما كنخاف حتى من شي واحد، انا مناضل ديال الشعب. سي شتمت نكملوا الشباب الشباب صافي طريق الشباب، رجاء الله يخليكم باش نساليو. الشباب كملوا شتميتوا. اذا تحية لكم مجددا. نبقاو اليوم درنا هذا الشكل النضالي توقع دازي ساعة مارتشي كاميد فيها مارتشي كاميد ساعة التحرير تغير سنة تبدل، ولكن قراسوس ماشي تصدم الشعب نشينيو نسمو الشعب نصيو message نغي الشعب للناس انه الصوت لكم كنيو المستقبل تمافا كنيو مسؤولين في المستقبل تمافا ما قيمة التفرج ما موها قال مين خسن قال الشنطة موافا ماش خسن هذا ماش خسن ونشين نقيم دائما على الهوامش نتعرف تسميني قصار التهميش وما غير ذلك من الاشكال. وحتى لقاو قال شي وتجي نهار وين تحجبها زري ما بغا سيمانه يعرفون تني قبر الناس. وايضا يوم الاربعاء المقبل مع 11 ديال الصباح غادي تلقاونا عند مؤسسة مارتشيكا اللي كاينه لهيه. نقول لكم علاش غنمشي عندك مؤسسة ديال مارتشيكا، مؤسسة ديال مارتشيكا مين الالاف ديال المليار، شحال مليار ولا بغينا الخدمة حنايا بغينا الخدمة. خدمت في البلدية قالوا لنا نمره التليفون تنعيطوا لك. شوف الشيخ 2070 عيطوا لي اكمل والله يخليكم. مارتشي كامل كنقول لكم تصوروا الشباب الشباب ان ما وجدتش ليكم. كتجيب شركة كتعاقد معاها اما دير territoire دير الواد الحار دير الواد الحار ولا شي حاجة، كتجيب لي كيف الخدامة اما من فاس ولا من مكناس كتجيبهم معاهم بالكار كديرهم شي تشافونات كيسكنوا فيهم الطريق ديال البيصه كيمشيو يجيبوا. الشباب ديال الناضوش كيتستافدوا من هذا الشيء، ما كيخدموا فينا حتى شي واحد، ما كنخدموش حنا عيبوش حنا شي تاع الخدمة. فينا هي الخدمة غير فينا ما خدامش ما خداميش يخدمونا ولاد المنطقة. هما غيجيبوا الميناء المتوسطي حذاري ثم حذاري غيجيبوا الميناء المتوسطي غيجيبوا لكم خدامه مليح وانتم هما تفيع الطريق ناضوا تغوتوا على حقكم. يخدموا الساكنة المنطقة يخدموا الناس الناضوا. ما بقيناش كنخدموا التعليم، ما بقيناش كنهربوا، باغيين نخدموا في هذا الاقليم، باغي حقنا الثروة. عشتم احرارا، عشتم مناضلين. المقى في موعد الايام اتيوم عاوتاني امو خصنا في فبراير يوفان العون قاسم لا غنسبدي كني وش دايت صحافي سامح فانا ان المخزن يسبد بالتنميه به موافق المخزن يهم الشعب وتقف شمرة في صحافي لانه في ليلة صحافي ربما غتزيد تمثل تصحى بزاف ربما نوعا السبب نوم اتصل الشباب نجي نسيور النهار نجي نحتج نهار لا نسير مخزنها بصوت عالي قال لا منويه ونشي مستعدين الاكثر. وتحية لفاليا عالية وانا صبري.